شفت الدولارات؟ انا ما بشوفش حاجه غيرها على الترابيزه دي. يعني ما تشوفش دول؟ ده مش شايف الا الاخضر ده. ابو عمار جالكم اهو. ما تتعبنيش. خس جسمي. كفايه اسمي. العب يلا. اخدهم دول ولا اعمل ايه؟ لا. امال ايه؟ شنو؟ ده كده. كيوي. زين هذا ثانيه بس ثانيه واحده تاني كده. ما انصحش ما انصحش. ايه ده؟ بس خسرت ابو عمار، خسرت ثانيه واحده. ابو عمار، خسرت خلاص. بس تديني والله فرصة. والله خسرت ابو عمار، والله خلاص. كده ده اللي كان. انت بتستعبط علينا يا عم انت وهو يا عم. لا ده مش هسيبكم بقى هنا. خد يا هنا. في حفاد ومره ما اعرفش لسان ومره ما اعرفش. يعني انت ما تاكلش لسان خروف؟ يا جدع باكل بس مش ناي.